نتوما عارفين بان ال English ما خاصكش تقراها ولا تحفظها، خاصك تسمع ليها بزاف، وديما كنقول لكم سمعوا ليها بزاف. وانا جايب لكم هاد السيمانة هادي شنو غادي تسمعوا وشنو غادي تعاودوا، ومنها غادي نديروا النطق وغادي نديروا بزاف ديال البلانات من هاد ال conversation هادي اللي صاوبت لكم. غنشرحها لكم دابا باش الشرح ديالنا علاش كيعتمد على المضمون ديال الجمل، حيتاش الدارجة دابا انت كتفهمني، كتفهم المضمون ديال داكشي اللي كنقول، كتركزش على كل كلمة. هادشي اللي كدير نيت في ال English باش كتفهم بالمضمون ديال الجمل، باش فاش كتجي تهضر كتهضر بالمضمون عاوتاني حتى انت ديال الجمل، كتولي تهضر بالجمل. اما الا ركزتي على كلمة بكلمه فاش غتجي تهضر غتهضر كلمة بكلمه وغتبقى تترجم في دماغك. هذا هو الفرق بيناتهم. so هادشي اللي غنديرو دابا غنشرحها لكم بالمضمون ديال الجمل وغتبداو تسمعوا ليها، وغادي نشرح لكم كيفاش ديروا تسمعوا ليها في الاخر. Alright, let's do this. So هذه ال conversation درتها في فيديو of course، like just درت فيها ال subtitles تما باش تبان لكم وصافي، اما هي تكون audio of course. Hey bro, you been going to the gym lately? So قال له هنايا hey bro، زعما السلام، فين عشيري ولا بحال هكا. Hey bro، كتقول hey bro، you been going to the gym lately، زعما واش كنتي كتمشي لل gym. Gym هو la salle، la salle ديال الحديد، l'entraînement. واش قال له واش كنتي كتمشي la salle ولا ال gym lately، زعما مؤخرا واش كنتي كتمشي. You been going to the gym lately. ودابا ان شاء الله نعطي لكم النطق ديالها، so bear with me. Yeah, I've been trying to. قال له yeah, I've been trying to stay consistent. قال له yeah, I've been trying زعما كنت كنحاول. I've been trying يعني كنت كنحاول، من طبيعة الحال trying يعني المحاولة، وديك I've been بطبيعة الحال ما تدخلش في القواعد ولا ديك الشيء، غيبداو يخرجوا لك راسهم الا ما حللتيهمش. قلتي شنو هي been شنو هي، نسى ليا داك الشيء، حاول تركز على الجملة. I've been trying زعما كنت كنحاول، سالات الهضرة. I've been trying to stay consistent. Consistent هي زعما نبقى مداوم، كنت كنحاول انني نبقى، هذيك stay consistent يعني مداوم على زعما باش يمشي للجيم ولا la salle. Stay consistent, not perfect. قال له not perfect زعما ماشي راني wow، زعما راني ماشي مثالي، كنمشي ديما ولا، but I'm showing up. قال له ولكن راني كان فهمتي كنضرب، فهمتي كنضرب ضريبه، كنطل بحال حنايا كنقولوا كنطل. I'm showing up زعما كنبان تما، فهمتي زعما كنمشي لتما، هذا هو المعنى ديالها I'm showing up. وهاد showing up بحال هادو كيكونوا phrasal verbs، غادي نديروهم ان شاء الله في ال action vocabulary. غادر دير داك متابعه، دير داك follow باش يطلع لك هاد ال plan. شوف دغيا غتلقى راسك بديتي كتهضر بها. Alright, let's keep going. But I'm showing up. That's good. I haven't gone in like a قال له that's good. من طبيعة الحال that's good مزروبه، هادشي علاش ال conversation صاوبتها بديك الطريقة ديال المزروبه. قال له that's good زعما مزيان. I haven't gone in like a week. قال له I haven't gone زعما ديك I haven't زعما I have not زعما ما مشيتش. I have not gone زعما ما مشيتش، هي I have not gone ولا I haven't gone in like a week. و Americans في الهضرة ديالهم بحال مثلا نقول لك ما مشيتش هادي شي بحال هكا، حنا كنقولوا هادي شي week زعما سيمانه، هادي شي سيمانه. وقالوا in like، يقولوا هما like كيعمروا بها الهضرة اغلبية، ولكن هنايا كتعني in like a week زعما I haven't gone in like a week زعما ما مشيتش هادي شي سيمانه بحال هكا. week. It happens. Just don't stop completely. قال له it happens زعما كتوقع، هي it happens، it happens just stop. قال له just don't stop زعما قال له غير ما توقفش، غير ما توقفش، زعما ما تبقاش تمشي، هادشي اللي ما توقفش زعما completely زعما ما توقفش نهائيا، ما تبقاش تمشي كاع بحال هكا. قال له يعني كتوقع عادي انك ما تبقاش تمشي شوية ولكن رجع، فهمتي هادشي اللي قال له. Yeah, I keep saying I'll go قال له yeah، قال له هادشي اللي كاين، فهمتي بحال توافق معاه. قال له I keep saying I'll go tomorrow but then I don't. قال له زعما كنبقى كنقول غنمشي غدا، I keep saying هي كنبقى، saying كنقول، كنبقى كنقول I'll go tomorrow. I'll go هذيك I'll هي الاختصار ديال I will زعما غادي، go نمشي زعما غادي نمشي tomorrow يعني كنبقى نقول غنمشي غدا يعني tomorrow غدا. غنمشي غدا. حتى حنا كنديروها بزاف المرات، غدا نديرها، غدا نمشي، غدا ندير، but then I don't، زعما ولكن من موراها. But then هي ديك من موراها، I don't زعما ما كنمشيش. هنا الاختصار في اللغة of course ما كيقولش but then I don't go، بلا ما يقول لك I don't go يقول لك but then I don't. راه باينة ان بحال في الدارجة غتقول كنبقى نقول غادي نمشي غدا ولكن ما كنمشيش، ولا ولكن ما كطراش، ولا المهم يعني بلا ما يقول لك I don't go غيقول لك غير I don't، فهمتي؟ باينه، واضح تما شنو بغا يقول. Anyway, so نكملوا. Tomorrow, but then I don't. I used to do that too. قال له I used to do that too. I used to زعما كنت مولف، هذيك I used to do that زعما ندير بحالك تا انا، too يعني تا انا. I used to do that too. Of course كما قلنا راه غادي نديرو لها النطق وغادي تسهل عليك انك تهضر بهاد ال conversation of course، but الهدف ديالنا هو دابا نشرح لك الهدف علاش غادي تعاودها بزاف، but it's fine. I realized I was overthinking it. قال له I realized I was overthinking it. I realized زعما اكتشفت، هي ديك I realized اكتشفت ولا قلت مع دماغي ولا I was overthinking it زعما كنت overthinking. فاش كت overthink شي حاجة، فاش كتفكر فيها بزاف، كتبقى تعاودها في دماغك وتعاودها وتعاودها وتعاودها، حيت thinking هو التفكير، ولكن overthinking يعني كتفكر وتعاود وتعاود. هذا براسو راه بحال كيكون شي مرض، ماشي مرض مرض، ولكن الا بقيتي كتعاود تفكر في نفس الحاجه، تعاود وتعاود وتعاود، كتسمى overthinking. So قال له I was overthinking it زعما هذا الموضوع هذا، it كيقصد الفكرة هذه ديال انه يمشي. But anyways. What do you mean? Like قال له what do you mean زعما شنو كتقصد. وكتلاحظوا كيفاش كيقول what do you mean، ما قالش what do you mean بحال داكشي ديال القرايه، قال what do you mean، what do you mean. دابا قلت لكم دابا ندير لكم النطق ديال ال conversation غادي تسهل عليكم اكثر، but anyways. Faded. Now قال له شنو قال؟ What do you mean? Faded. Now I just go. نعاودوها شويه. I was waiting to feel motivated. قال له like I was waiting، هذيك like كتعمر بها الهضره، بحال دابا حنايا كنقولوا بحال انت كتكون كتهضر وكتقول بحال دابا بغيت نمشي ولكن بحال فهمتي هذاك خونا بحال ما فهمنيش، وبحال كتبقى تزيد بحال، ولا كتقول فهمتيني ولكن انت ما كتساينوش انه يجاوبك يقول لك فهمتك، غير كتقول فهمتيني، كتعمر بها الهضره. هادشي اللي كيديروا في ال English. هاد like I was waiting to feel motivated ما كتعنيش هنا بحال، ولكن غا زايدة تما. هادشي علاش كنقول لك ما خاصكش تفهم كل كلمه، حيت الا فهمتي غادي تبقى شنو هادي شنو هادي، ما داكشي ما خدامش. المهم قال له I was waiting زعما كنت، هذيك I was كنت، waiting زعما كنساين، كنت كنساين to feel motivated ولا motivated، تقدر تحيد لها ال T. قال له كنت كنساين انني ن feel ولا نحس بال motivation. ال motivation هو التحفيز ولا الحماس ولا. So قال له كنت كنساين انني نحس بالتحفيز باش عاد زعما نبدا. هو يكملها. Now I just go. قال له now I just go even if I don't like it. قال له زعما دابا now I just go زعما غير كنمشي، even في الدارجة هي واخا، واخا if I don't like it، واخا ما نحسش براسي هو هذاك. I don't feel like it كتعني ما كتحسش براسك هو هذاك، ولا ما حاسش براسك مزيان، ولا ما حاسش براسك باغي تريني، هي ديك I don't feel like. هذا هو المعنى ديال على حسب المضمون ديال الجملة. So قال له now I just go زعما دابا وليت غير كنمشي واخا ما كنحسش براسي باغي نمشي نتريني زعما، ولا نمشي للجيم ولا la salle، واخا هكا كنمشي، زعما كنمشي ماشي ضروري نحس بالتحفيز عاد نمشي. Okay، هادشي اللي قصد. Oh, even if I don't feel like it. So you don't wait until you're in the mood. قال له هو so you don't wait until you're in the mood. وهذا of course راه سؤال ولكن ما باينش، حيتاش علموكم في القواعد وداك الشيء بان خاصك ضروري تقول do you ولا was you ولا تقلب الفعل، ولكن في الهضرة ما كاينش اغلبيه، تقدر تطرح السؤال كما كان، بحال في الدارجة نيت مثلا غادي تقول شي واحد انت ظريف. انت ظريف، غتقول له انت ظريف، ولكن الا زدتي عليها المعنى ديال السؤال، يعني بصوتك غتقول له انت ظريف، بحال طرحتي عليه السؤال، واخا ما تقول له واش، ماشي ضروري يزيد ديك واش. So نفس ال plan بالنسبة لل English، قال له so you don't wait until you're in the mood، يعني هذيك so يعني you don't wait، wait هي تساين، you don't wait ما كتساينش، يعني ما كتساينش، you don't wait until you're in the mood، زعما حتى هذيك until حتى you're in the mood. من طبيعة الحال ال mood هو ال moral، يعني تحس براسك مزيان، تحس ال mood ديالك يكون مزيان، المزاج بحال بغيتي تقول المزاج ديالك يكون مزيان. So قال له so you don't wait، زعما واش انت ما كتساينش حتى تولي حاس براسك مزيان، until you're in the mood، يعني حتى تولي ال mood ديالك مزيان عاد باش تمشي تريني، بحال هكا قصد. No. هو قال له no، قال له لا، يعني ما كنساينش. Most days I'm not قال له most days، دابا عطاه مثال، قال له most days يعني اغلبية الايام I'm not in the mood، يعني انا ما كنكونش في مزاج مزيان. فاش كتقول I'm not in the mood كتعني انا ما راكينش في ال mood. ال mood قلنا هو المزاج المزيان، ولا تقدر تقول I have a bad mood الا كنتي في mood ماشي هو هذاك. But قال له most days يعني اغلبية الايام I'm not in the mood، يعني كنكون المزاج ديالي متقلب، زعما ماشي هو هذاك، بحال هكا حنا كنقولوا ماشي هو هذاك. قال له I just go anyway، زعما غير كنمشي، anyway زعما واخا هكاك، زعما ما عنديش، كنمشي وصافي. و anyway براسها تقدر تخدمها في تقلب بها الهضره، بحال دابا so كتقلب بها الهضره، anyway حتى هي كتقلب بها الهضره، but هنايا كتعني اللي شرحت لكم. in the mood. I just go anyway. That's actually true. قالوا that's actually true، زعما هادشي اللي قلتي هو اللي كاين، that's actually true. I feel good after, but قال له I feel good after but I never feel like starting. قال له كنحس براسي مزيان، I feel good after، قال له كنحس بإحساس زوين، I feel good after زعما من مورا فاش كنتريني after، but I never feel like starting. قال ولكن ما عمري ما كنحس هذيك I never feel، ما عمري ما كنحس like starting، ما عمري ما كنحس براسي باغي نبدا ديك like starting ولا starting. النطق الامريكي كيحيدو ال t في الاخر. تتقول ليها I never feel like starting. واللي بغى يحبس الفيديو practice شوية عاود، ولا تخلي تنديرو النطق ماشي مشكل. But قال له I never feel like starting، يعني ما كنحسش براسي انني باغي نبدا، okay. I never feel like starting. Exactly. قال له exactly، زعما هادشي اللي كاين. قال له starting is the hardest part، قال له البداية ولا starting هي the hardest. hardest كتعني أكثر من hard، hard هي صعيبة، hardest كنقولها أصعب، يعني صعيبة أصعب أكثر منها. So قال له starting البداية هي أصعب جزء، part يعني أصعب جزء ولا أصعب حاجة ولا المهم. Starting is the hardest part. How many days are you going now? قال له how many days are you going now، قال له شحال ديال الايام هي how many days، شحال ديال الايام are you going يعني كتمشي now دابا، شحال ديال الايام كتمشي دابا، زعما كيمشي la salle، كتمشي la salle. Around four times a week. قال له around four times a week، قال له تقريبا، هذيك around تقريبا ولا بحال أربعة ديال المرات، هي four times أربعة ديال المرات a week، أربعة المرات في السيمانة. قال له I keep it simple، زعما كنحاول نخلي داك الشيء يبقى ساهل، simple بسيط، ماشي سهل عليا زعما باش أربعة المرات في السيمانة ساهلة زعما بالنسبة لي، حيتاش وعلاش قال around، يقدر بعض المرات ما يمشيش أربعة المرات في السيمانة، مهم تقريبا أربعة المرات في السيمانة. المهم قال لك I keep it simple، زعما كنخلي داك الشيء I keep it simple يعني simple. I keep it simple. I need to get back on it. قال له I need to get back on it، قال له زعما خاصني، هي I need to get back، get back زعما نرجع، on it زعما نرجع لهاد زعما نتريني on it. نرجع نتريني، نرجع نولي احسن ولا نتريني ولا. Don't think too much. قال له don't think too much، قال له ما تبقاش كتفكر بزاف. Don't think، قلنا think هو التفكير، don't think ما تفكرش، too much بزاف، too much، too much. هنايا ديك too ماشي بحال هذيك too الاخرى، المهم ما تحمقش راسك بهم. هاد too هادي كتعني بحال very، very much. Don't think very much ما جاياش معاها، كنقولوا don't think too much. المهم انت كتشوف اللي جاية معاها وباش كتعرف بالسمع، هادشي علاش غادي تسمع ال conversation بزاف. Just go today, even for 20 minutes. قال له just go today, even for 20 minutes. قال له غير سير اليوم، ديك just هي زعما غير، just go for today ولا just go today زعما غير سير اليوم، even for 20 minutes. قال له واخا واخا غير 20 دقيقة غير سير، المهم سير دير شي حاجة. Yeah, I might. قال له yeah زعما واخا، I might go. I might زعما هي فاش كتقول نقدر نمشي. I might go، I might go after this. قال له نقدر نمشي من مورا هاد الشيء، زعما من مورا هاد الشيء اللي كندير، after this ولا هاد الهضرة اللي بيناتنا ولا المهم. Go after this. Do it. You'll قال له do it زعما سير ولا ديرها، do it, you'll feel زعما غادي تحس، better غتحس براسك مزيان، after زعما من بعد فاش غادي تريني، هذيك after زعما فاش غتريني غتحس براسك مزيان. You'll feel better after. Okay, do it, you'll feel better after. That's it. Feel better after. Hey, bro, you've been going to the. Okay, so ال conversation كتعاود. Hey, bro, you've been going to the gym. Okay, so اللي بغيتك دير، so اللي بغيتك دير، انا نحط لك الفيديو ديال ال conversation. ها انت دابا فهمتيها. بغيتك انك تبدا تسمع ليها بزاف. هي راه قصيره. الهدف من تسمع نفس ال conversation وتعاودها ماشي هو انك تحفظ الكلمات ولا حيتاش كاين اللي ما كيفهمش، كيقول لك عاودها بزاف ولكن ما تحفظهاش، ما كيدخلش له في دماغه. لا، انا ما قلتلكش احفظها ولا بقى عاقل، انا قلت لك اسمعها وانت كدير شي حاجة وانت كتسمعها، يعني خلي راسك كتسمع ليها. And دابا نزيد لكم واحد الفيديو اخر كيفاش علاش كنسمعوا ليها بزاف، حيت ما بغيتش الفيديو هنا يجي طويل. كنحط لكم ريلات بزاف يوميا، بزاف ديال البلانات، بزاف ديال ال practices، بزاف ديال النصائح غيفيدوك بزاف. So دير متابعه باش تبقى تطبق معايا الا بغيتي تهضر بهذا ال English في هذا الصيف هذا. So do it and I'll see you guys next time. Take care.